أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى ألم يجدك يتيما فآوى ألم يجدك يتيما فأما اليتيم فلا تقهر
وأما السائل فلا وأما بنعمة ربك فحدث. بسم إنا أعطيناك فصل لربك وانحر.